السلام عليكم، معكم امين طالبي، 26 عام. كنت خدام déjà salarié، ومن مورا ال salariat جربت انني نخرج برا المغرب، ما كتبتش. كانت عندي واحد ال vélo ما سمحتش فيها وخليتها في الدار. كنت كنخرج وكنت كنشوف واحد الناس اللي محتاجين هاد l'activité. قدرت تستعمل ال vélo، ولكن ماشي باش تقضي بها واحد الغرض، ولكن باش تقدر تخرج دير واحد ال balade في الكورنيش، تقدر تخرج من داك stress الخدمه. واحد النهار كنت كنسكروني sur انستغرام وكان طلع لي programme الفكره. دخلت تقيدت في ال programme، تقبلت الحمد لله، دوزت une formation، دوزت ال coaching وعاونوني بزاف د الحوايج في ال projet ديالي، اللهم لك الحمد نجحت. الفكرة حلت لي بزاف البيبان، عاونوني في ال coaching حتى ال financement، عاونوني في ال projet ديالي من الاول حتى الاخر. نهار جاتني اول réservation فرحت بزاف، وتماك عرفت وتاكدت بان ال projet ديالي غادي في الطريق الصحيح. النصيحة اللي نقدر نعطي les entrepreneurs اللي عندهم فكرة ومامنين بها، حاولوا تبداو اليوم قبل غدا وما تبقاوش تضيعوا في الوقت، حيت كتضيعوا لكم بزاف الفرص. الفكرة كانت هي نقطة التحول في المشروع ديالي. الا جيت نلخصها في كلمة واحدة غادي تكون هي النجاح. إلا عندك فكرة ولا مشروع، أفريقيا معاك حتى تحققو. دابا نوبتك تسجل على 1000 فكرة.ma. أفريقيا، نشدو طريق النجاح مجموعين.